قد كان بجوارنا الوزير المكرم المجاهد في سبيل الله خير الدين وناصر الدين وسيف الإسلام على الكافرين، فاستغثنا به فأغاثنا، وكان سبب خلاص كثير من المسلمين من أيدي الكفرة المتمردين، نقلهم إلى أرض السلام وتحت إيالة طاعة مولانا السلطان. رسالة بعث بها أهالي غرناطة إلى السلطان سليمان القانوني في عام 1541 ميلادي. نحن على موعد جديد من فرسان من نفس طينة الصحابة، وللأسف فإن أغلبنا لم يسمع عنه البتة، والحق أنني أجد بعضا من العذر لهؤلاء وقد كنت منهم، نظرا لإغفال المناهج الدراسية ذكر عظماء أمتنا بسبب جهل من وضعها بهم أو لأسباب أخرى، وأن كنت شخصيا أرجح تلك الأسباب الأخرى. كلما تقدمت أكثر فأكثر في هذا الكتاب وقلبت في صفحات التاريخ المنسية ازددت قناعة كانت قد تجسدت لدي بأن تاريخنا الذي نجهله نحن يعرفه تمام المعرفة أعداء هذه الأمة. هؤلاء القوم درسوا تاريخنا جيدا، بينما وقعنا نحن في الفخ الذي نصبوه هم لنا، فنسينا تاريخنا وأبطالنا حتى سقطنا في براثين الجهل والتخلف. وإن كنت تظن أن هذا الاستنتاج ما هو إلا خيال كاتب مهووس بنظرية المؤامرة، فاسأل أي شخص شاهد فيلما من أفلام قراصنة البحار التي تنتجها هوليود عن اسم أشهر قرصان يظهر في الأفلام والقصص وحتى مسلسلات الأطفال. حينها لن يستغرق ذلك الشخص زمنا طويلا بالتفكير حتى يجيبك بأنه القرصان ذو اللحية الحمراء والعين الواحدة واليد المقطوعة والقدم الخشبية بربروسا. والحقيقة التي لا يراد لنا أن نعرفها أن بربروسة هذا الذي يصورونه لنا بهذه الصورة المخيفة ما هو إلا بطل إسلامي قل نظيره في تاريخ الإنسانية جمعاء، رجل كله عزة ومنعة وسؤد، مجاهد في سبيل الله، لم يكن قرصانا متعطشا للدماء كما يصورونه، بل كان بطلا يعمل لإنقاذ دماء آلاف المسلمين التي كان يسفكها أجدادهم المجرمين. فمن هم الشيعة الصفويون؟ ولماذا يحملون هذا الحقد الدفين على الإسلام والمسلمين حتى وصل بهم حد السماح بنبش قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وما سر سب زعماء إيران الحاليين لصحابة رسول الله وزوجاته؟ ولماذا تحتفل إيران إلى يومنا هذا بقتل الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه؟ ولماذا رممت إيران عام 2003 في مدينة كاشان الفارسية ضريح أبي لؤلؤة المجوسي قاتل سيدنا عمر؟ والقصة تبدأ بذلك اللقاء الذي جمع السلطان العثماني سليم الأول رحمه الله بقائد بحري فذ اسمه عروج، وهو قائد عثماني من أب ألباني وأم أوروبية أندلسية هربت بدينها من إرهاب محاكم التفتيش الصليبية في أقبية كنائس إسبانيا. شاء الله أن تنجو هذه الأم البطلة من معسكرات التعذيب الصليبية في الأندلس لتقص عليه وعلى إخوته قصص التعذيب البشعة التي تعرض لها أخوالهم في الأندلس، وتروي لهم حكايات المقاومة الشعبية الإسلامية الباسلة لمسلمي الأندلس الذين رفضوا عبادة الصليب على عبادة الله. فزرعت هذه الأم المجاهدة روح الجهاد في نفوس أبنائها منذ نعومة أظفارهم، وهنا يأتي دور الأم المسلمة صانعة الأبطال. المهم أن الخليفة العثماني الشهم سليم الأول استدعى القائد عروج وأطلعه على رسائل الاستغاثة التي بعث بها مسلمو الأندلس من أقبية الكنائس المظلمة، فأوكل إليه سليم الأول مهمة هي في عرف الدنيا مهمة مستحيلة، وأعطاه التوجيه الاستراتيجي لهذه المهمة المستحيلة. أولا، الإبحار من أقصى شرق البحر المتوسط في تركيا إلى أقصى غرب المتوسط في الأندلس، ومحاربة أساطيل الجيوش الصليبية مجتمعة إسبانيا وبرتغال وإيطاليا وسفن القديس يوحنا. 2. التمكن من اختراق كل تلك الحصون البحرية والتي تبني جدارا بحريا حول الأندلس، والتمكن من الرسو الآمن في إحدى المدن الأندلسية المحتلة من قبل القشتاليين الصليبيين. 3. تدمير الحامية البحرية الإسبانية لتلك المدينة، وشل قوة العدو الدفاعية، والتحول إلى اليابسة وخوض حرب شوارع ضد القوات البرية الإسبانية في أزقة تلك المدينة وشوارعها. 4. تحرير المدينة الأندلسية من جديد ورفع راية الإسلام العثمانية على قلاعها ومباغتة الكنائس بصورة مفاجئة للحيلولة دون هروب القساوسة الكاثوليك الذين يعرفون أماكن غرف التعذيب السرية. 5. البحث في جميع أقبية الكنائس المظلمة بشكل فوري قبل أن يتم تهريب المعذبين المسلمين، والتمكن من العثور على الغرف السرية التي يعذب فيها المسلمون.
سادسا، بعد العثور على غرفة التعذيب السرية يتم تحرير المسلمين مع مراعاة عدم نقلهم من الأقبية حتى غياب الشمس، وذلك لتجنب إصابة الأسرى بالعمى نتيجة عدم رؤيتهم للشمس منذ سنين. سابعا، يتم نقل الأسرى حملا إلى السفن الإسلامية العثمانية مع مراعاة الحالة البدنية الفظيعة، مع تجنب تعرض جلودهم الهزيلة للتمزق أثناء الحمل. ثامنا، إخلاء المدينة على وجه السرعة مع مراعاة ألا تستمر العملية منذ الرسو في الميناء وحتى الإقلاع أكثر من 6 ساعات لتجنب الاشتباك مع قوات المدد للعدو الآتية من المدن المجاورة. تاسعا، الإبحار تحت جنح الظلام والتمكن من شل حركة العدو البحرية أثناء رحلة الرجوع، مع الأخذ بعين الاعتبار أن العودة هذه المرة لن تكون نحو تركيا، وإنما ستكون نحو الجزائر من طريق آخر لإسعاف الأسرى بأسرع وقت من جهة ولخداع بحرية العدو من جهة أخرى. انتهت المهمة. سليم الأول: هل رأيت أو سمعت أو قرأت عن مهمة مستحيلة في تاريخ البشر أصعب من هذه المهمة؟ الغريب أن القائد عروج قام بتنفيذ هذه المهمة بنجاح منقطع النظير، والأعجب من ذلك أنه قام وإخوته بتكرارها مرات ومرات، فأنقذ أولئك الأخوة الألبان جزاهم الله كل خير عشرات الآلاف من أرواح المسلمين الأندلسيين. فذاع صيت القائد الإسلامي عروج في بحار الدنيا كلها، وتناقلت شوارع أوروبا الكاثوليكية قصصا متناثرة عن بطولة بحار عثماني يبحر كالشبح المرعب فلا يستطيع أحد صده أبدا. أما الأندلسيون المسلمون فقد أسموه بابا أروج أو بابا أروتس، أي الأب عروج في لغة الأندلسيين الأوروبيين، وذلك من فرط احترامهم وتقديرهم لهذا البطل الذي خلصهم من ويلات محاكم التفتيش. فحرف الإيطاليون بابا أروتس إلى بربروس، وتعني بالإيطالية الرجل صاحب اللحية الحمراء، ولعل هذا هو سر امتلاك القرصان الذي يظهر في أفلامهم لحية حمراء. المهم أن القائد عروش اصطحب معه في جهاده إخوته إسحاق وإلياس وخسرف خير الدين، فاستشهد إلياس رحمه الله في جهاده، وقام خير الدين بمحاربة الحكام العملاء مع الصليبيين الأسبان في بلاد الجزائر، بينما سقط عروج في أسر فرسان القديس يوحنا في جزيرة رودس. ولكن البطل عروج بعملية خيالية استطاع أن يحرر نفسه، ثم قام بالتسلل بحرا إلى إيطاليا، وهناك استولى على سفينة من سفن الجيش الصليبي بعد أن قتل كل من فيها من الجنود الصليبيين، ثم أبحر بها وحده من إيطاليا إلى مصر، فقابل السلطان المملوكي الغوري رحمه الله، فأهداه الغوري سفينة بعتادها ومجاهديها لينطلق بها المجاهد الفذ عروش إلى الجزائر ليلقى أخاه خير الدين، ليواصل الأخوان مسيرة الجهاد في سبيل الله بسفنهم القليلة المتواضعة، وما هي إلا أشهر قليلة حتى أصبح اسم الأخوان بربروسا اسما يرعب سفن الصليبيين الغزاة في كل بحار الأرض، قبل أن يتمكن أحد الخونة من الحكام الموالين لأسبانيا بفتح أبواب مدينة تلمسان للصليبيين ليطلب الإسبان من القائد عروج ومن معه من المجاهدين الاستسلام أو الهروب، فأبى القائد البطل عروج وجنوده الأتراك الهروب أو الاستسلام، وفضلوا أن يلقوا الله شهداء في سبيله، فقاتل عروج بكل ما تحمله البسالة من معنى بيد واحدة، بعد أن كان قد فقد يده الأولى من قبل وهو يجاهد في سبيل الله لإنقاذ نساء المسلمين وأطفالهم. فلما علم الأسبان أن القائد عروج هو الذي يقاتل بنفسه، بعثوا بالإمدادات العسكرية من مدريد لتحاصر هذا البطل من كل اتجاه، وهو يقاتل بيد واحدة وهو ينظر إليهم وقلبه هناك في الجنة حيث ينتظره الشهداء الذين سبقوه. فأحاط به الصليبيون بسيوفهم في كل موضع قبل أن ينهالوا على جسمه بسيوفهم الغادرة تقطيعا وتمزيقا، ليرفع القائد عروج نظره إلى السماء متذكرا ابتسامات الأطفال الأندلسيين الذين كانوا يبادلونه إياها عندما كان ينقذهم ويعيدهم إلى أحضان أمهاتهم. وبينما الصليبيون يغرسون سيوفهم في قلبه، رفع القائد عروج إصبعه عاليا وحرك شفتيه وهو يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. وسقط القائد المجاهد عروج. الشيء الذي يدعو للاشمئزاز من عباد الصليب هو أن الصليبيين لم يكتفوا بقتله وتمزيقه إربا، بل قام أولئك القراصنة بقطع رأسه ليأخذوها معهم ليطوفوا بها في مدن أوروبا الكاثوليكية التي دقت بها أجراس الكنائس احتفالا كلما مر رأس القائد الكابوس الذي كان يذيقهم ألوان الذل والهوان بربروسا. ولكن ليس المهم في أمة الإسلام من يحمل الراية، بل المهم أن تبقى الراية مرفوعة دائما، ففي كل وقت يسقط فيه بطل
من أبطال أمة الإسلام، يولد في هذه الأمة الولود بطل جديد. فبعد سقوط القائد عروج برزت على السطح بطولات قائد عظيم في أمة الإسلام، إنه القائد البطل خير الدين بربروسا شقيق القائد عروج، والذي صمم على الثأر لدم أخيه المجاهد رحمه الله، فجهز سفنه واتجه بها مباشرة إلى تونس ليدمر السفن الإسبانية هناك، فحرر تونس من الصليبيين وأذنابهم، ثم توجه بجنوده العثمانيين الأتراك فحرر الجزائر. ولم يكتفي بذلك، بل قام باحتلال جزر البليار الإسبانية بعد أن دمر الأسطول الإسباني هناك. ولما سمع البابا بولس الثالث في روما بانتصارات هذا القائد المسلم، أعلن من الفاتيكان حالة النفير العام في جميع أرجاء أوروبا الكاثوليكية، فتكون تحالف صليبي ضخم من 600 سفينة تحمل نحو 60,000 جندي تحت قيادة قائد بحري أسطوري، هو أعظم قائد بحري عرفته أوروبا في القرون الوسطى، وهو أندريا دوريا، وذلك لإنهاء الإسلام كلية في البحر المتوسط. بينما تألفت القوات العثمانية الإسلامية من 122 سفينة تحمل 22,000 جندي، وذلك في 4 من جمادى الأولى 945 هجري، أي 28 من سبتمبر عام 1538 ميلادي. التقى الأسطولان في معركة بروزة، وبالرغم من تفوق الصليبيين بالعدة والعتاد، إلا أن القائد خير الدين بربروسا قائد بحرية المسلمين انتصر انتصارا كبيرا، ودمر خير الدين بربروسا الأسطول الأوروبي المتحالف تدميرا كليا، فهرب أسطورتهم المزيفة أندريا دوريا من ميدان المعركة التي لم تستمر أكثر من 5 ساعات، وما ذكرت كتب التاريخ شيئا عنه بعد تلك الهزيمة المخزية. وبعد هذا الانتصار الإسلامي الضخم عمت حالة من الفزع والهلع أرجاء الإمارات الصليبية، وأصبحت البحرية الإسلامية العثمانية سيدة البحر المتوسط بلا منازع ل3 قرون متصلة. ووصل خبر انتصارات القائد المجاهد خير الدين بربروسا إلى بلاد المسلمين في كل مكان، فعلت صيحات الله أكبر الله أكبر في مآذن مكة والمدينة والقدس وبومباي ودمشق والقاهرة وسمرقند وجميع ديار المسلمين، وصلى المسلمون هناك صلاة الشكر احتفالا بنصر الله المؤزر على يد القائد المجاهد خير الدين بربروسا. واستقبل الخليفة العثماني الشهم بن الشهم سليمان القانوني بن السلطان سليم الأول خبر هذا النصر بالسجود شاكر لله، بعد أن أتم ما بدأه والده المجاهد سليم الأول رحمه الله من إنقاذ المسلمين في الأندلس، فقام بتعيين خير الدين بربروسا أميرا عاما للأساطيل الإسلامية العثمانية المجاهدة في كل بحار الدنيا. ولم يكتفي بربروسا بما صنعه من مجد للإسلام في تلك المعركة الخالدة، فقام مباشرة بحملات مكثفة لإنقاذ المسلمين في الأندلس من تعذيب محاكم التفتيش، فأبحر في البحر الأبيض المتوسط جيئة وذهابا لنقل اللاجئين المسلمين الأندلسيين، فأنقذ وحده ما يزيد عن 70,000 مسلم ومسلمة بما فيهم من أطفال ونساء وشيوخ، حتى كان أهل الأندلس هم من أطلق عليه اسم خير الدين بدلا من اسمه الحقيقي خسرف، عرفانا له بالجميل. فرحم الله القائد خير الدين بربروسا، ورحم الله أخاه البطل عروج من قبل، وجمع إخوته المجاهدين. فوالله إن الإخوة بربروسا كانوا نعم الأخوة، لم يتنافسوا على تركة ورثوها عن أبيهم أو لعاعة من الدنيا، بل تنافسوا أيهم يسبق لنصرة الإسلام وإنقاذ المسلمين الأبرياء. وإن كان هؤلاء الأبطال قراصنة فأكرم بهم من قراصنة، ولكنهم والله ما قصدوا البحر طمعا في كنز مدفون في قاع المحيطات أو سفينة غارقة في غياهب البحار، بل قصدوا البحر طمعا فيما هو أثمن من كل كنوز الدنيا، الجنة. وبعد أن كانت هذه سطورا لأبطالنا المنسيين، فلقد آن الأوان لنا أن نزيل الغبار عن صفحات تاريخنا لنخرج منها قصص أبطالنا العظماء ونقدمها لشبابنا. فلقد انتهى الزمان الذي كنا نقرأ فيه ما كتبه الأعداء الأمة لنا، وجاء زمان نكتب نحن فيه تاريخنا بأنفسنا. وإن كنت الآن أدرك سر رعب الغرب من اسم بربروسا في أدبياتهم، إلا إننا نرفض رفض البتة تشويه صور أبطالنا ووصمهم بالقرصنة. أما من كان متشوقا من الغرب بقصص القراصنة والمجرمين، فليبحث عن أصل مؤسس أكبر بنك من بنوك أمريكا، بنك مورغان، وليقرأ قصص القرصان مورجان الأمريكي،
وكيف كان يقتل الهنود الحمر ويستولي على أموالهم ليبني بها هذا البنك القاتم إلى يومنا هذا. أما أبطالنا العظماء فخط أحمر. وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.